لانه اول حاجه il contient des actifs fictifs qui n'ont aucune valeur réelle. Par exemple les immobilisations en non valeur. يعني بان داك البيرون اللي كدير الشركه هو كيشكل لنا واحد الجزء صغير من الحقيقه الماليه ديال الشركه. لانه اول حاجه بعدا كيتضمن الكونتيان دي زاكتيف فيكتيف. يعني واحد لاكتيف اللي ما عندوش واحد القيمه في السوق، الا خرجتي تبيعو ما غيجيب لك حتى حاجه، بحال لي زيموبيليزاسيون اون نو فالور. الا مشيتو لا كلاس 2 غتلقاو لي زيموبيليزاسيون اون نو فالور، يعني ما عندهمش واحد القيمه. هادوك كدير لهم الشركه فاش كتجي دير لا كرياسيون ديال لونتربريز ديالها كديرهم، دونك هادوك ما عندهمش واحد لا فالور في السوق لا بغيتي تبيعهم في المارشي. Tani haja, l'amortissement calculé ne reflète souvent pas la dépréciation réelle des mobilisations corporelles. يعني بان داك l'amortissement اللي حنا حسبنا هي فقط يعني دي كالكول، ما كتعكسناش واحد الحقيقه دقيقه ديال داك لا ديبريسياسيون ديال داك النقصان في داك لا فالور ديال لي موبيليزاسيون. ثالث حاجه l'application du principe de coût historique et de celui de prudence fait que des immobilisations comme les terrains et les fonds commerciaux continuant à figurer au bilan pour leur valeur d'entrée sans tenir compte des plus-values qu'elles peuvent receler. يعني بان داك باش نشرحوا هذه القضيه مزيان، البيلون كونطابل كيتضمن داك لا فالور، داك الثمن باردون ديال داك لي موبيليزاسيون النهار الاول باش شريناه. بحال مثلا لي تيغا النهار الاول باش شرينا واحد التيرا، مثلا واحد لونتربريز شراتو هادي 20 عام، دونك داك التيران شراتو نقولوا مليون، شرات داك التيران بمليون، هذه 20 عام ومسجل عندنا في البيلون ديالنا بمليون. دونك هو ماشي حقيقي اليوم حنا اللي حنا فيه في 2019 ما غيكونش الثمن ديالو الحقيقي مليون، لان العقار كيطلع وينزل، يقدر يكون زاد يقدر يكون نقص. ولكن حنا في البيلون حنا محتارمين واحد البرانسيپ ديال الكو هيستوريك، يعني بشحال دخل عندنا النهار الاول. دونك هذا ما كيعكسناش واحد سيتوياسيون غير. يعني الا بغينا نمشيو نبيعو داك التيغا نقدروا نبيعوه بكثر بمليون، ب 20 مليون 30 مليون على حسب الثمن ديال السوق بشحال داير. فهمنا؟ دابا غندوزو نشوفو لو بيلون فينانسي. Le bilan financier est un tableau permettant de donner une image claire sur la situation financière de l'entreprise à une date donnée, en se basant sur la valeur financière de chaque élément d'actif et de passif. Donc, البيلون فينونسيير هو واحد الطابلو كيعطينا واحد ليماج كلير سور لا سيتوياسيون فينونسيير، يعني واحد ليماج غيال على واحد الحاله الماليه ديال الشركه. تقول لي علاش حنا كنديروا هذا البيلون فينونسيير؟ كاين واحد باغ اكزومبل الشركه احتاجت الفلوس، بغات تسلف الفلوس، دونك فاش كتمشي عند البنكه تقول لها سلفيني الفلوس، ما تجيش البنكه وتقول لها هاكي الفلوس، كتقول لها خصك تجيبي لنا البيلون ما بين الحوايج اللي كطلبهم البنكه، كطلب لك البيلون فينونسي باش تشوف الحاله الماديه ديالك. الا انت قدر الله ما خلصتيش البنكه، شنو كتقول الا مشينا تبعنا لك داكشي اللي عندك في الشركه، واش غترد لنا داكشي اللي غنسلفوك ولا ما غتردوش. دونك هذا هو الدور ديال البيلون فينونسي، كتعرف شحال قيمه الشركه ديالك في داك النهار. اول حاجه باش ندوزو من البيلون كونطابل للبيلون فينونسيير، خصنا نديرو دي روتريتمون و دي روكلاسمون، كيسميو دي روتريتمون و دي روكلاسمون. اول شيء كنتراسيو البيلون فينونسيير كيقول لنا على هذا الشكل. لي زيليمون كيكونوا عندنا الفوق اكتيف ايموبيليزي، لي ستوك، الكريونس اي تي في بي اي لا تريزوري اكتيف. عندنا في جهه الباسيف الكابيتال بروبر، ديت ا لون موين تير، ديت ا كور تيرم، و تريزوري باسيف. دي فوا كيقولوا لك باغ اكزومبل تراسي لنا واحد البيلون فينونسيير دو 4 ماس اي 3 ماس، يعني غطراسي لهم واحد البيلون فينونسيير ديال 4 ماس، يعني 4 ديال لي ماس ديال الاكتيف اللي هو هذا هو الاكتيف، و 3 ماس ديال الباسيف. يعني اللي قالوا لك 3 ماس يعني غير هاد الثلاثه الاولى، قالوا لك 4 ماس ديال الباسيف يعني هاد الربعه بربعه بهم اللي قالوا لك انت في ليكزارسيس خصك تطبق. دونك هذا اون جينيرال هذا هو الاكتيف وهذا هو الباسيف. اول شيء كنحسبوه هو لو توتال كونطابل. دونك التوتال كونطابل شنو هو؟ نشوفوا باغ اكزومبل واحد البيلون. دونك سوبوزون هو هذا البيلون اللي عطاو لكم، قال لك اسيدي حسب لنا اول حاجه غنبداو نحسبوا التوتال كونطابل. التوتال كونطابل اول شيء كنحسبوا التوتال ديال لاكتيف اموبيليتي اللي هو هذا هو التوتال داكتيف اموبيليتي، كنحطوه هنايا. التوتال ديال لي ستوك، دابا حنا عندنا هنايا باغ اكزومبل غير ستوك دو مارشانديز كنهزو هذا ونحطوه هنا. كاين ستوك دو ماتيير بروميير، ستوك دو برودوي فيني، المهم لي ستوك كاملين كنجمعوهم ونحطوهم هنا. ثالث حاجه عندنا لي كريونس اي تي في بي، هما عندنا غير كليون حنا دابا ما عندناش لي تي في بي وكذا، دونك عندنا غير لي كليون كنهزوها التوتال ونحطوه هنا. تريزوروري اكتيف ها هي كنهزو حتى هي المونطو ديالها ونحطوه تما. ديت باردون كابيتال بروبر. دونك كابيتال بروبر
ما غنجيوش نجمعوا التوتال دو فينونسمون بيرمانون، لا، كيتقسم على جوج. بالنسبه للكابيتال بروبر كناخدو حتى الديت في دو فينونسمون. هاد لي ديت في فينونسمون سو سون دي ديت ا لون موين تيرم، دونك هادو كنجمعوهم ونحطوهم هنا. وبالنسبه لا كلاس 4 كلها كنهزوها ونحطوها في ديت ا كور تيرم. و تريزوري باسيف الا كانت عندنا كنحطوها هنا، سينو ما كانش عندنا كنحبسو غير هنا. بحال هاد لوكا ما عندناش تريزوري باسيف زيرو، دونك ما كنديروهاش. غنشوفو دابا لي غوتريتمون ديال البيلون فينانسي. اول غوتريتمون كنديروها هي لاكتيف فيكتيف، يعني داك لي موبيليزاسيون اون نون فالور اللي كنا هضرنا عليهم. كنديرو اول حاجه كنقصوهم من الاكتيف موبيليزي ومن الكابيتال بروبر. غنشوف واحد المثال باش نفهمو دغيا. هذا هو البيلون اللي عطاوك وقالوا لك عطاوك هذا البيلون. هادو بلا ما يعطيوك عليهم شي انفورماسيون كومبليمونتير، يعني بلا ما يقول لك سير نقص داك الايموبيليزاسيون اون نون فالور، انت كدير هذه القضيه بوحدك. اين فوا تشوف في البيلون واحد الايموبيليزاسيون اون نون فالور عندك، كتهز داك المونطون نيت. باردون بلاتي باش نوضحوا واحد الامور. آه، بيلون فينونسيير ما كيتخدمش بالبروت، كنخدمو بالنت. تفهمنا؟ يعني عطاوك البروت تمشي للنت تقلب على النت وتخدم به. دونك غنجمعوا هاد لي موبيليزاسيون نون فالور، هاد لي دو، هاد جوج لي موبيليزاسيون، وغادي نحطوهم غنقصوهم من الاكتيف موبيليزي ونقصوهم من الكابيتال بروبر. ثاني حاجه عندنا هما لو بلو و لو موان او موان فاليو ديال لي موبيليزاسيون. دونك الا كانت عندنا واحد البلو فاليو ديال الموبيليزاسيون كنقصوها ولا نزيدوها هنا، وكنقصوا عاوتاني كونتر بارتي ديالها في الكابيتال بروبر ولا نزيدوها. هادشي راه حنا كاملين غنشوف واحد الايتود دوكا في التالي اللي غنفهموا بها مزيان. دونك هذا غير الكور باش تفيكسي انت الامور في راسك وتعرف علاش نقصناها من هنا وزدنا من هنا. واحد الورقه وستيلو حداك، وهادشي قيدو عندك باش تعقل عليه. ثالث حاجه عندنا لامورتيسمون ريال كبر من لامورتيسمون كونطابل. دونك لامورتيسمون اللي لقينا حنا دابا اكثر من هذيك اللي عندنا اللي عندنا حنا اونجستريناها في البيلون كونطابل ديالنا. دونك كنقصوهم من الاكتيف موبيليزي ونقصوهم من الكابيتال بروبر. العكس ديالها لامورتيسمون باردون ريال اصغر من لامورتيسمون كونطابل كنزيدوها في الاكتيف ايموبيليزي ونزيدوها في الكابيتال بروبر. رابع حاجه لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف اليمون دورابل، يعني داك لي زيكار اللي عندنا في الاكتيف ايموبيليزي اللي في لا كلاس 2. دونك كاين جوج الحالات عندنا. كاين الحاله الاولى الا قالوا لك كوفيرت باغ اون بروفيزيون، يعني داك لي زيكار اللي حنا عندنا دايرين ديجا، حنا دايرين عليهم واحد البروفيزيون. دونك كنقولوا له غيان اسينيالي، ما كنديروا حتى شي حاجه، ما كنديروا لا غوتريتمون لا غوكلاسمون لا حتى حاجه. الا قالوا لك نو با كوفيرت باغ اون بروفيزيون، دونك كتنقصهم من الاكتيف امبوليزي وتنقصهم من الكابيتال بروبر. هادو خصهم يعطيك واحد لانفورماسيون عليهم باش تعرف نتايا واش عليهم واحد البروفيزيون ولا ما عليهم. ما يمكنش انت تجي ودير عليهم الغو تريتمون وانت ما عارفهمش واش ديجا عليهم بروفيزيون ولا ما داير ما عليهمش بروفيزيون. ميم شوز هادو، هاد ثلاثه هاد الربعه هادو خص يكون عندنا عليهم دي زانفورماسيون كومبليمونتير باش انت تعرف واش تزاد الفالور ديال الموبيليزاسيون ولا ما تزاد. مي هذا الاول لاكتيف فيكتيف بلا ما يعطيوك شي انفورماسيون وانت كدير الغو تريتمون راسك. عندنا لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف سيركيلون، يعني دابا لا كلاس 3. دونك ميم شوز مع هذا، غير كان حنا ما غنقصوش من لاكتيف موبيليزي، غنقصوهم من الكريونس اي تي في بي وغنقصوهم من كابيتال بروبر. لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف اليمون دورابل يعني د لا كلاس 1، هادو بلا ما يعطيوك عليهم شي انفورماسيون كومبليمونتير، يعني انت غير تشوفهم في البيلون كتمشي تنقصهم من ديت ا لون تيرم وتزيدهم في الكابيتال بروبر. وبالنسبه لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف ديال لي زيليمون سيركيلون يعني لا كلاس 4 كتنقصهم ديت ا كور تيرم وكتزيدهم في الكابيتال بروبر. هنايا ستوك دوتيل. ستوك اوتيل شنو هو؟ هو واحد ستوك دو سيكوريتي اللي كيبقى عندنا من اكثر من عام في الشركه. دونك الا كان غيدوز عندنا اكثر من عام غنقصوه من لي ستوك ونزيدوه في لي اكتيف اموبيليزي، حيت لاكتيف اموبيليزي هي يعني كتضمن اي حاجه اكثر من عام. اكتيف اموبيليزي ا موان دان نو لي كريونس، يعني واحد لاكتيف اموبيليزي ولكن يدوز عندنا قل من عام. دونك كنقصوه من لاكتيف اموبيليزي ونزيدوه في لي كريونس اي تي في بي اللي هما ا كور تيرم. والعكس لاكتيف سيركيلون يعني اللي عندنا هنايا في لي كريونس اي تي في بي وغيولي لنا اكثر من عام. دونك كنقصوه من هنا ونزيدوه في لاكتيف اموبيليزي. لي تي في بي فاسيلمون نيغوسيابل. شنو كيعني؟ بان داك التي في بي اللي عندنا حنايا اللي هما راه حنا ديجا دايرينهم في لي كريونس اي تي في بي دغيا غنبيعوهم، يعني الا بغينا نبيعوهم دابا نمشيو نبيعوهم. اذا اول حاله عندنا ثلاثه الحالات. اول حاله الا كان البري باش شريناهم هو باش غنبيعوهم كنقصوهم من الكريونس اي تي في بي ونزيدوهم في التريزوري اكتيف لانهم غيوليو لنا ليكيد، يوليو لنا فلوس. ثاني حاله الا كان البري باش شريناهم
قل من البري باش غنبيعوهم. يعني حنا شريناهم ب 10 دراهم وبعناهم ب 15 درهم، دونك البري داشا ديالهم باش شريناهم غنقصوه من الكريونس اي تي في بي، والبري باش بعناهم اللي هو 15 درهم باغ اكزومبل غنزيدوه في تريزوري اكتيف هنا. ولا ديفيرونس ما بين باش بعناهم ما بين باش شريناهم اللي هي 5 غنزيدوها في الكابيتال بروبر، يعني واحد البلو فالي. العكس الا كان البري باش شريناهم هنا اكثر من البري باش بعناهم، يعني شريناهم ب 10 وبعناهم ب 8، دونك نفس الشيء غنقصوا البري داشا هنا ونزيدوا البري باش بعناهم، ولا ديفيرونس اللي هي واحد الموان فاليو خسرنا واحد 2 دراهم فيهم غنقصوهم من الكابيتال، يعني نقصتنا واحد 2 دراهم. لي تي في بي ديفيسيلمون نيغوسيابل، يعني العكس ديال هذا تي في بي اللي حنا ما صعاب باش نبيعوهم، يعني غيدوزو عندنا اكثر من عام. دونك الا كان البري باش شريناهم هو باش غنبيعوهم يعني من بعد، يعني غيدوزو عندنا اكثر من عام، ولكن الا بغينا نبيعوهم غنبيعوهم بنفس الثمن، غنقصوهم من الكريونس اي تي في بي ونزيدوهم في الاكتيف موبيليزي. الا كان البري باش شريناهم اصغر من البري باش بعناهم، دونك غنقصوهم من الكريونس اي تي في بي ونزيدوهم في الاكتيف ايموبيليزي، ولا ديفيرونس ديالهم نفس الشيء اللي درنا هنا غنزيدو هنا واحد بلو فاليو ديالهم. ولا كانت موان فاليو غنقصوها هنا، يعني ميم غوتريتمون اللي درنا هنا غنعاودوهم هنا، غير لا ديفيرونس ان هنا غنزيدوهم في التريزوري اكتيف لانهم غيوليو لنا فلوس، وهنا غنزيدوهم في الاكتيف ايموبيليزي لانه غادي يدوزو عندنا اكثر من سنه. كريدي باي، دونك الكريدي باي كنحسبوا لا في ان ا ديالو. شنو هو الفي ان ا؟ الكريدي باي ديجا هو واحد الكونطرا د لوكاسيون. دونك الفي ان ا كي كنديرو حسبوها، الفي ان ا هي كتساوي لنا الفالور دوريجين ديال ديك الموبيليزاسيون ناقص الكومول دامورتيسمون، كيعطينا لا في ان ا. دونك داك لا في ان ا كنقصوها من لاكتيف موبيليزي ونقصوها من لي كابيتو بروبر. بلو فاليو و موان فاليو ديال لاكتيف سيركولو. دونك الا عندنا لي كريونس اي كليون، دونك الا كانت عندنا شي كريونس اي كليون يعني بلو فاليو ديالها، دونك غنزيدو هنا ونزيدوها في الكابيتو بروبر. شي ستوك لي ستوك بلو فاليو ولا موان فاليو ديالهم اللي زدنا هنا غنزيدو هنا، واللي نقصنا هنا نقصو هنا. عقلوا عليه ديما من هذا الخط هذا، يعني اللي زدناه في هذا البارتي ديال الاكتيف خصنا نزيدوه في هذا البارتي ديال الباسيف باش يكون عندنا واحد ليكيليبر، والعكس اللي نقصناه هنا في الاكتيف نقصوه من الباسيف. لي تي بي فاسيلمون نيغوسيابل، داك التي بي اللي كيكون عندنا في لا كلاس 2 لي تيتر دو بارتيسيباسيون، دونك الا كانوا دغيا غيتباعوا غنقصوهم من الاكتيف موبيليزي ونزيدوهم في لي كريونس. تفهمنا؟ لي بري اونكيسابل اموان دان. شنو هما هاد لي بري هما اللي كتكون الشركه مثلا مسلفه الفلوس، هي ماشي مسلفاها، هي مسلفه لشي واحد، شي صالاري ديالها سلفاتو واحد الفلوس، ولا شي ما شي اكسيونير ولا شي حاجه سلفاتو الفلوس. دونك الا كان غير ردنا داك الفلوس قل من عام، دونك غنحيدهم لاكتيف موبيليزي ونزيدو في لي كريونس اي تي في بي. لي كريونس رونوفلابل هما داك لي كريونس اللي كيكونوا عندنا هنا في لا كلاس 3 غنجددوهم، يعني غيوليو اكثر من عام، دونك نزيدوهم في الاكتيف ايموبيليزي. ستوك روسينيول يعني ستوك اللي ضاع عندنا صافي، حاطين حنا واحد ستوك جينا لقيناه مثلا الفيضان دخل صافي كلشي ولا تحرق المغازا ولا صافي داك ستوك ضاع، دونك كنقصوه من لي كريونس ونقصوه من لي كابيتال بروبر، دونك ضاع. ديت دو فورنيسور رونوفلابل يعني واحد ديت واحد السلف اللي حنا كيسالو لنا الفورنيسور ديالنا غيولي غنجددوه معاه، يعني غيولي اكثر من عام، غيتنقص من ديت ا كور تيرم ونزيدوه في اللون تيرم. كونت داسوسيي كريديتور، لي كونت داسوسيي كريديتور كنقصوهم ديت ا كور تيرم تا هما ونزيدوهم في الكابيتال بروبر. بي ابيمي شنو كيعني لنا؟ يعني واحد البي تلف لينا، يعني واحد الشيك مثلا وتلف، دونك غنقصوه من تريزوري اكتيف ونقصوه حتى من الكابيتال بروبر. كريونس ايريكوفرابل يعني واحد حنا كنسالو واحد الكليون الفلوس وما غيردهم لناش، صافي حنا عمرو غيرجع لنا داك الفلوس، دونك كنقصوهم من الكريونس اي تي في بي ونقصوهم من الكابيتال. ديفيدون ديستريبيو يعني داك الفلوس اللي غنفرقوا على لي زاكسيونير ديالنا، دونك كنقصوهم من الكابيتال بروبر ونزيدوهم في ديت ا كور تيرم لانهم غيتخلصوا. لي بروفيزيون دورابل بور ريسك اي شارج سون زوبجي، يعني قالك واحد لو بروفيزيون حنا دايرينها ما عندهاش واحد لوبجي، صافي مابقاش عندها واحد القيمه، دونك هي ديجا دورابل يعني اكثر من عام، يعني راه هي هنايا في ديت الون تيرم، دونك كنقصوها كامله. مثلا باش نفهموا مزيان عندنا 10 دراهم د البروفيزيون دورابل، يعني راه 10 دراهم حاطين هنا، دونك كنقصوا داك 10 دراهم كلها من هنا وغنضربوا داك 10 دراهم في 30% وغنزيدوها هنا ديال لامبو، غنزيدو يعني 3 دراهم هنا وغتبقى لنا 7 دراهم اللي غتبقى لنا هنا غنزيدوها في الكابيتال،
باش يخرج لنا ليكيليبر. يعني قلنا لي نقصنا حنا في نفس الكولون في لاكتيف نقصنا هنا 100، دونك خصنا نزيدو 100 لا حنا في الباسيف باردون حنا في الباسيف، دونك نقصنا من الباسيف 100، خصنا نزيدو هنايا 100، دونك زدنا هنا 30 وهنا 70. فهمنا؟ بروفيزيون مومونتاني بور ريسك اي شارج سون زوبجي. دونك نفس البروفيزيون غير هي مومونتاني، يعني قل من عام. وقلنا اي حاجه قل من عام ديت اكور تيرم، راه هي هنايا في لا كلاس 4. دونك حنايا كاين جوج ديال الطرق باش نخدموا هذه القضيه. يا اما نحيدوا من هذا نفس نحيدوا من هنايا 100%، حيت راه هي هنا خصنا نحيدوها من نحيدوا هنا 100%، ولكن خصنا اون ميم طون نخليو هنا 30% د لامبو. دونك عاود ما نحيدوا هنا 100% ونزيدوا هنايا 70%، ونخليو هنا 30% ونقصوا من هنا 30% عاوتاني. نخدموا جوج خدمات، كنحيدوا من هنا 70% في خطره ونزيدوا 70% في خطره هنايا، حيت خصنا نخليو واحد 30% ديال لامبو هنا. فهمنا؟ حنا غنديروا واحد اكزيرسيس، واحد ايتود دوكا كبيره اللي فيها مجموعه من لي غوتريتمون باش غنفهموا مزيان هادشي. واخر حاجه عندنا لي سوبفونسيون دانفيستيسمون، حتى هما بلا ما يعطيوك عليهم شي انفورماسيون كومبليمونتير، كتمشي تضربهم في 30% وكتنقصها من الكابيتال وتزيدها في ديت اكور تيرم. هادو اللي باللون الاسود كلهم اللي درتهم لكم باللون الاسود بلا ما يعطيكم عليهم شي انفورماسيون، كتمشي نتا ديرهم بوحدك، كديرهم في الاول ولا في الثاني فين ما عجبك ديرهم دير. دونك نتا واخا ما تشوفش الانفورماسيون كي تلقاهم عندك في البيلو تمشي دير عليهم غوتريتمون. دونك حنا غنشوفوا دابا هاد ليتود دوكا اللي هي على هاد الشكل هذا. عطاوك واحد البيلون او 31/12 2010 على هاد الشكل. قلنا حنا كنخدموا بالنت، يعني عقلوا غنخدموا بهاد لابارتي، ولكن كاين واحد الحالات كنخدموا بالبروت اللي حنا غنشوفوهم دابا. اول حاجه الا لاحظتوا قبل ما ندوزو الاسئله ولا غوتريتمون اي حاجه، غنشوفوا اول حاجه عندنا لي سيمبوليزاسيون اون نون فالور. غنجيب واحد ستيلو وندير عليهم واحد العلامه باش نعقل عليهم باش ما يتنساوليش. غندوز عاوتاني بعيني غنشوف ما عنديش هنايا ما ندير، غنمشي هنا نشوف واش كاين لي سوبفونسيون ما كاينينش. نشوف واش كاين عندنا لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف. دونك نشوفوا بعدا لي غوتريتمون اللي عندنا. هادو هما لي زانفورماسيون كومبليمونتير ديالنا. على هاد الشكل حنا غنشوفوا كل انفورماسيون غنتريتيوها بوحدها بشويه بشويه. دونك اول حاجه عندنا غنتراسيو البيلون فينونسيير ديالنا اللي غيكون على هاد الشكل. نبداو باول انفورماسيون قلنا بلا ما يعطيوها لنا اللي هما لي زومبيزاسيون اون نون فالور، اللي هما كيشكلوا لنا شحال. اللي جينا نشوفوا هنا غنجمعوا هاد جوج ديال الاعداد اللي غيعطيونا 150250. دونك غنقصوها، قلنا هاد 150000 غنقصوها من الاكتيف ايموبيليزي ونقصوها من الكابيتال بروبر. هذه اول حاجه درنا بلا ما يعطيوها لنا. غندوزو ثاني حاجه نشوفوا لي زانفورماسيون كومبليمونتير ديالنا. قال لك اون كونستركسيون بور 500 000 درهم peut être cédée à 110% pour leur valeur d'achat. قال لك واحد الكونستركسيون، هاد الكونستركسيون هادي فين هي اللي عندنا حنايا ديجا 1,098,125، ولكن راه فيها واحد الكونستركسيون ب 500,000 درهم، الفالور الحقيقيه ديالها هي 110%. دونك شنو غنديرو؟ غنشدو داك 500,000 غنضربوها في 110%، وغادي نقصو، غادي نديرو لا ديفيرونس اونتر 500,000 وداك الفالور غيال اللي هو 550,000. دونك غتعطينا 50,000. هاد 50,000 هي واحد البلو فاليو، يعني تزادت عندنا الفلوس، تزادت عندنا في القيمه باردو ديال الكونستركسيون. يعني الا بغينا نبيعوه ما غنبيعوهش حنايا غير ب 500,000، غنبيعوه ب 550,000. دونك غنزيدو 50,000 في الاكتيف موبيليزي وفي كابيتال بروبر. une matériel acquis pour 150,000 dirhams et dont la valeur réelle est estimée à 170,000 درهم. دونك واحد الماتيريال شريناه ب 150,000 درهم، ولكن القيمه الحقيقيه ديالو هي 170 درهم، 170,000 درهم باردون. دونك غنشدو 170,000 درهم غنقصو من هاد 150,000 درهم غتعطينا 20,000. دونك هاد 20,000 هي واحد البلو فاليو غنزيدوها في لاكتيف اموبيليزي ونزيدوها في الكابيتال بروبر. La valeur des autres titres immobilisés a enregistré une hausse de 20% de leur prix d'acquisition. يعني les TP les autres titres de mobilisation اللي هما les mobilisations financières، يعني واحد les mobilisations اللي تزادوا لنا، يعني هوس يعني غيتزادوا لنا ب 20%، ولكن من البري داجا ديالهم، من البري داكيزيسيون، يعني بشحال شريناهم النهار الاول. دونك غنمشيو نشوفوا بشحال شريناهم حنا النهار الاول. شريناهم ب 180,000 درهم، ها هي شتيها. دونك غنشدو 180,000 درهم غادي نضربوها في 20%، ها هي هادشي اللي درنا هنا
باردون ها هما راهم في 20% عطاتنا 36000 درهم. دونك هذه واحد البلو فاليو يعني هوس تزادت. دونك غادي نزيدوها ها هما لي تي بي غنزيدو 36000 درهم في اكتيف اموبيليزي وفي كابيتو بروبر. Les stocks ont une valeur réelle de 325 000 dirhams dont un stock d'utile de 15 000. Donc قال لك هنا واحد ستوك القيمه الحقيقيه ديالو هي 325,000 ولكن حنا نشوفوا ستوك بشحال حنا مدخلينه. فوالا هذا الستوك مدخلينه غير ب 300,000 كنا كنخدموا بلونيت. الا هما قالوا لنا يعني من لور فالور داكيزيسيون غنمشيو نخدموا بالبغيت، ما قالوا لناش غنخدموا بلونيت. دونك حنا غنمشيو للونيت هو 300,000 درهم، ولكن قال لك الفالور الحقيقيه ديالو هي 325,000 درهم. دونك عندنا واحد 25,000 درهم زايده الفالور يعني طلع بلو فاليو. دونك اول غوتريتمون ديالنا هما غنزيدو واحد بلو فاليو ديال 25,000 درهم هنا في لي ستوك ونزيدوها في كابيتال بروبر. وثاني حاجه دون يعني داخل فيهم واحد ستوك دوتيت 15,000 درهم، فيهم واحد 15,000 درهم غتجلس عندنا اكثر من عام. دونك غادي نقصوا داك 15,000 درهم ديال ستوك دوتيت ولا ستوك دو سيكوريتي من الستوك ونزيدوها في اكتيف اموبيليز. Des TVP achetés de 16 500 sont difficilement négociables à moins d'un an. يعني واحد تي في بي ديال 16500 صعيب باش نبيعهم في قل من عام، وواحد اخرين ديال 15,000 درهم ديال لي تي في بي تا هما رياليزابل ايميدياتمون، يعني الا بغينا نبيعوهم دابا نقدروا نبيعوهم. دونك هادوك لي ديفيسيلمون نيغوسيابل ديال 16500 غادي نقصوهم من التي في بي ونزيدوهم في لاكتيف اموبيليزي، والاخرين اللي فاسيلمون نيغوسيابل غنقصوهم تما من لي تي في بي لي كريونس اي تي في بي ونزيدوهم في التريزوروري اكتيف. 20% des avances et acomptes aux fournisseurs d'un montant de 12 000 sont régulièrement renouvelables. يعني واحد لافونس. دونك داك لافونس فين حنا اصلا اونجسترينا ديجا راه هي كاينه في لا كلاس 3 هنايا. دونك في اكتيف سيركيلا هذيك لافونس اللي عندنا ديال واحد 20% منها 20% منها 12,000 درهم غتجدد. دونك قلنا الا غتجدد يعني هي راه كاينه في لا كلاس 3 غتولي لنا اكثر من عام. دونك هذيك لافونس ديال 12,000 درهم نضربوها في 20% وتولي لنا اكثر من عام. دونك غادي نقصوها من لي كريونس ونزيدوها في لاكتيف اموبيليزي. Une créance de 5 000 sur le client سعيد et d'une échéance supérieure à un an. يعني واحد الكريونس ديال 5,000 درهم ديال واحد الكليان غتولي لنا اكثر من عام، ديال ليشيونس ديالها اكثر من عام. دونك غادي نقصوا هذيك 5,000 درهم من الكريونس اي تي في بي هي ونزيدوها في الاكتيف immobilisé. Des avances clients de 10 000 dirhams se renouvelant régulièrement. يعني اصلا داك لي زافونس كليون ديجا حنا رحنا دايرينهم في لا كلاس 4 هاهما افونس ا كونت كليون. دونك هادو اللي كاينين في لا كلاس 4 هما دي يعني دي ديت ا كور تيرم، ولكن هما غيوليو لنا ا لون تيرم يعني بلوس دان نو. دونك ها هما هادو افونس كليون غنقصوهم من الكور تيرم ونزيدوهم في اللون تيرم. 15 000 sont accordés aux clients et se renouvelant régulièrement d'une manière durable. قالك واحد 15,000 درهم واحد الكريونس باردو واحد الكليان غادي تولي لنا دو مانيير دورابل. يعني دورابل هي اكثر من عام ايموبيليزي. دونك غادي نقصوا داك 15,000 درهم من لي كريونس وغادي نزيدوها في لاكتيف ايموبيليزي حتى تولي لنا اكثر من عام دورابل. ان امبران دو 30,000 درهم سورا ريغلي افون ان نو. يعني واحد لومبران اللي عندنا فوالا ها هو لومبران هنايا لي ديت فين دو فينونسمون ها هو امبران حنا ديجا دخلناه في ديت ا لون تيرم هنا ها هو هنايا، ولكن غادي يولي لنا قل من عام. دونك غادي نقصوه من لهنايا هي لو ريتريتمون ديالو غنقصوه من هنا ديال 30,000 ونزيدوها في الكور تيرم لانه غيولي لنا قل من عام. اون ديت فورنيسور دو 10,000 درهم اي ان ايشيونس بلوس دان نو. واحد ديت فورنيسور ديال 10,000 درهم اللي غادي تولي لنا اكثر من عام. دونك لي ديت فورنيسور كيكونوا عندنا في الكور تيرم حنا ديجا دايرينهم هنايا مدخلينهم هنا في الكور تيرم وغادي نقصوهم من الكور تيرم وغادي نزيدوهم في اللون تيرم ديت ا لون موين تيرم. Des effets à recevoir d'un montant de 24 000 sont escomptables. قالك واحد ليفي يعني بيا اوردر مثلا تباع ولا باردون اسكونتا يعني تخلص. دونك غادي نقصوه من لي كريونس. دونك لي زيفي لي زيفي دو كوميرس كنكونوا مدخلينهم في لا كلاس 3 غنقصوهم من هنايا وغادي نزيدوهم في التريزوري اكتيف حيت اسكونتا ولا لنا فلوس. Une provision durable pour risque et charge de 10 000 dirhams correspondant à un risque de
موان دو 6 موا، يعني واحد البروفيزيون دورابل. هاهي دورابل يعني كثر من عام، ديال 10000 درهم، غاد ديال واحد الريسك اللي هو 6 موا ولا قل من 6 موا. دونك غادي نقصوها من ديت ا مويان لون تيرم 10000 درهم ونزيدوها في ديت ا كور تيرم، لانها كتكوفري واحد الريسك ديال 6 موا، ديال قل من عام. Une provision durable pour risque et charge de 5000 et sans objet. Ah, هنا قالك sans objet. Et sera imposée au cours de l'exercice suivant au taux de 35%. يعني واحد البروفيزيون سون اوبجي وعطاوك لو طو ديال 35%، هذا هو الطو دامبو. حنا قبيله في الكور قلنا 30%، ولكن يقدروا يعطيوك الطو دامبو ديال 35%، 38 على حسب انت اللي عطاوك دير. دونك غنشدو داك 5000 درهم غادي نقصوها من ديت ا لون تيرم ونضربوها في 35%، غنزيدوها ديت ا كور تيرم، والفرق بيناتهم اللي غيبقى لنا غنزيدو في الكابيتال بروبر. قال لك 40% دي بينيفيس سون ميزون ريزيرف اي لو ريست ديستريبيو او اكسيونير. واحد 40% بقى راه خليناها لي ريزيرف، دونك يعني راه غتبقى لنا في الكابيتال بروبر، ولكن اللي بقى داكشي اللي بقى اللي هي 60% غادي نفرقوها على لي زاكسيونير. دونك غادي نشدو داك الريزولطا ديالنا وغادي نضربوها في 60%، وغادي نقصوها من كابيتال، وغادي نزيدوها في ديت ا كور تيرم. وعلى هذا الشكل غادي نكونوا سالينا البيلون فينونسي ديالنا، وغادي نديرو التوتال ديال لاكتيف ايموبيليزي ونحطوه هنا. غنشدو هذا التوتال كونطابل وغنقصوا منه داكشي اللي عندنا بالناقص غنقصوه، اللي عندنا بالزائده نزيدوه، نبقاو غادي اون كاسكاد حتى غنساليو. وكذلك لي ستوك لي كريونس حتى التالي. وخص نجمعوا هذا التوتال اكتيف يكون كيساوي لنا لو توتال باسيف. وباش غنعرفوا غادي نصوبوا واحد الطابلو على هذا الشكل اللي كيتسمى لو بيلون كوندونسي. كنشدو داك التوتال ديال اكتيف ايموبيليزي اللي هو هذا، وكنحطوه هنا، والستوك والتوتالات كاملين كنحطوهم هنايا اللي عندنا، وكنجمعوا هذا وكنجمعوا هذا كنلقاو ليكيليبر. دونك راه حنا عندنا لي روتريتمون ديالنا كاملين صح. كنزيدوا واحد الكولون هنا ديالاش ديال لي بورسونتاج. علاش؟ باش كنقولوا مثلا نشوفوا هاد لاكتيف ايموبيليزي شحال كيشكلنا من التوتال داكتيف كامل. دونك باش نحسبوه كنشدوا هاد التوتال هذا وكنقسموه على التوتال اكتيف وكنضربوه في 100، كيعطينا 78%. وكذلك لي ستوك ولي كريونس التريزوريري والباسيف حتى هو. دونك دابا غادي ندوزو نشوفوا لي راسيون فينونسيير اللي هما لي فون دو رولمون، لو بوزوان دو فون دو رولمون اي لا تريزوريري نيت. لو فون دو رولمون كيتحسب على هذا الشكل. اولا كنشدو الكابيتال بروبر زائد ديت ا مويان لون تيرم. مين تقول لي مين غنجيبوهم؟ نجيبوهم من هنا، هاهما باردون هاهما قلنا كابيتال بروبر اللي المونطو ديالها زائد ديت ا مويان لون تيرم، كنجمعوهم وكنقصوا منهم الاكتيف ايموبيليزي كيعطينا لو فون دو رولمون. ها هو خرجنا نيجاتيف ناقص 448285. لو بوزوان دو فون دو رولمون كنشدو الكريونس زائد ستوك ناقص ديت ا كور تيرم، هادي كتخرج لنا ناقص 717285. وكنحسبوا لا تريزوري نت. باش تحسبوا التريزوري نت عندنا جوج ديال الطريقات. الطريقه الاولى كنشدو لو فون دو رولمون وكنقصوا منه البوزوان دو فون دو رولمون. دونك الفون دو رولمون هو ناقص 448285 ناقص 717285 كيعطينا 269000، يعني الناقص والناقص تولي لنا زائد، دونك 269. الطريقه الثانيه هي التوتال داكتيف موان التوتال داكتيف باسيف. التوتال داكتيف ديالنا هو 269000 ناقص التوتال باسيف. التوتال باسيف ما عندناش زيرو، حيت ديجا الى هنا نشوفوا في البيرو واش عندنا باسيف هنايا تريزوري باسيف زدناها مع في الديت اكور تيرم. هاد التريزوري باسيف زدناها في الديت اكور تيرم هنا، زدناها مع هادو، دونك ما بقاش عندنا واحد تريزوري باسيف، دونك زيرو. الا كانت عندنا زيرو كتساوي لنا ميم مونطون. دونك هادشي اللي كاين في بيلون فينونسي. نتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، ما تنساوش ابوني لاشين باش يوصلوكم فيديوهات جداد، والسلام عليكم.